فورماسيون ديالنا على الريكتيفيكاسيون ديال لي زانفو بيرسونيل ديالنا سي ان او سي ان. دونك صيفطوا لينا ان مايل. دونك قالوا لنا لي دوني سون بيان ريكتيفيي و vous pouvez maintenant consulter vos notes. دونك كيف ما كتلاحظوا هنايا راه هاد لي كوردوني سون ريكتيفيي. دونك كندخل البروفيل ديالي. دونك لي دوني هما هادوك سا مارش. كنعاود نتاكد من هادشي ديال البكالوريا الكورسوس انترن و اكسترن، حتى الا كان عندي دي ستاج ولا دي اكسبيريونس بروفيسيونيل كنزيدهم هنايا او سي جامي. دونك دابا جو بو كونسلتي هاد لي نوت ديالي. دونك كنحدد العام اللي بغيت نشوف فيه انايا لي نوت. مثلا كندير 19 20 كنشوف لي نوت ديالي. باغ اكزومبل حنايا فهاد العام السيمستر 1 دازت، دونك لي نوت خصهم نورمالمون يكونوا داخلين كاملين. مي بور دوزيام سيمستر ما كاين فيها حتى شي حاجه، دونك حيت باقي ما دوزناش لي زيكزام. دونك هنايا عندي لي مويان وهنا عندي الديسيزيون على الموديول واش فاليدي ولا نون فاليدي ولا الوغني. دونك انا ميمتي جايب اكثر من 10 قريبه 11 راه السيمستر عندي نون فاليدي. علاش؟ حيت عندي دو موديل، واحد نون فاليدي وواحد الوغني. دابا نفرض انا مثلا ما مقتنعش بهاد لانوط هادي، انا عندي بالي بلي راني جبت حسن. شنو كندير؟ انا فو جوست ريكلامي. سي تري فاسيل. كاينين هاد لي بوطون روج افيك دي بوين ديكسكلاماسيون. هنا كندير ريكلاماسيون ديالي. دونك هنا راه كتلقاو هنايا في لي بروف. دونك فيه لو كونترول كونتينيو و لي طرافو براتيك. دونك مثلا انا في هاد لو موديول مثلا ديال كوسمولوجي و جيوديناميك انترن هذيك 7.9 ما عندنيش. شنو كندير؟ كنجي كنريكلامي مثلا الكونترول انا عند بالي جبت فيه 10. دونك كندير ريكلاماسيون ياك. هاد الريكلاماسيون حتى هي بحال ليمايل. دونك il faut être professionnel le maximum possible. دونك كتب مزيان، كتب داكشي حدو قدو، ما كثرش الهضره. اصلا راه لو شون راه ليميتي ما كيخليكش تكتب بزاف. دونك قول شنو باغي تقول ولكن دون فاسون بولي. كتب مزيان باش حيت الاساتذه راه كيوصلهم هادشي هذا ديريكتومون. دونك مثلا انا باغي ندوموندي لا ريفيزيون ديال لا كوبي ديالي ولا ديال هذيك لا نوت ديال الموديول. دونك كنجي كنكتب هنايا ريكلاماسيون، كندير سوفغاردي ça marche. دونك دابا الاستاذ راه غادي يشوف هاد لا ريكلاماسيون هادي ياك. ديك الساعه هو غادي يعاود يدير لا ريفيزيون ديال الكوبي ديالي ويجاوبني ça marche. دونك لي ريكلاماسيون ديالي راه كنلقاهم هنايا. مثلا الا مع الوقت بان لي ندمت على هذيك الريكلاماسيون هذا راه تنقدر نجي هي نموديفيها، تندير ليها موديفيكاسيون ولا كنسوبريميها كاريمون ولا كنفاليديها. دونك دابا انا هاد الريكلاماسيون هادي درت ليها فاليدي. دونك كتسنى لا ريبونس ديال الاستاذ ça marche. دونك من بعد ما درنا الريكلاماسيون ديالنا على لا نوت الاستاذ ديالنا راه غادي يجاوبنا. دونك الا جيت نشوف لا ريبونس هنا راه كنلقى لو تيب ديال ريكلاماسيون نوت. هنايا كنلقى لا ليتر ديالي وهنا كنلقى لا ريبونس ديال الاستاذ. دونك قال لي ان لا كوبي ديالي ا ايتي فيريفيي وراه هي هذيك لا نوت ديالي هي هذيك، ودار معايا ان رونديفو بور ريفوار لا كوبي ديالي في الديبارتمون. دونك هاد لوتي هذا دار باش يسهل المأمورية لا على الطالب ولا على حتى الاستاذ.
دونك بروفيتي او ماكس من هاد لوتي هذا، و نوتي بيان كو ان هاد لي ريكلاماسيون كدار فواحد ديلي ديال 3 جوغ. دونك كيف ما كيتافيشاو لي زيكزامبل لي دات ديالهم، حتى لافيشاج حتى هو عنده واحد البلانين ديالو. دونك هذاك البلانين غادي تحترم لا من الاساتذه ولا من الطلبه. دونك اون فوا الطالب يوصل الوقت ديال لافيشاج عنده 3 جوغ بوغ ريكلامي واحد لا نوت. دونك يريكلاميها للاستاذ، يقول ليه مثلا بغيت نشوف لا كوبي ديالي، ولا مثلا بغيت نعاود لا كوريكسيون، ولا الفيريفيكاسيون ديال لا نوت اي تو. دونك il faut maîtriser bien هاد لي choses. دونك هادشي هذا راه سي تري سامبل، il faut juste s'habituer على هاد اللوتي هذا وعلى هاد البلاتفورم. وهاد البلاتفورم دارت باش تسهل الامور، يعني ما تبقاش تمشي تبقى معلق في الشراجم ولا كتسنى لافيشاج ولا هذا. دونك لافيشاج كلشي عندك باغ تليفون في السمارت ديالك ولا سور بيسي. اي بون كوراج.